الدراري، جيت نشارك معكم واحد الحقيقة اللي ما كنتوش عارفينها. هذه هي، كتشوفوا غير يوتيوب والفيديوهات. جيت نشارك معكم الدراري الخدمة ديالي فاش كنخدم انايا. هانتوما، واحد، جوج، ثلاثه، ها الخدمة ديالي الدراري. خدام بناي، كنخدم بناي. عييت. تحية لاي واحد بناي كيجبها بكتافو. كنضحك مع الدراري. هذا الدار اللي كنت شاركت معكم ديالنا اللي كتبنى، شاركتها معكم في واحد ال vlog الا كنتو مازالين عاقلين. ها هي الدراري، جيت اليوم نطوع ونجرب واحد l'expérience جديدة ونجربوا كيفاش خوتنا البنايين كيخدموا، كيفاش كيجيبوها حلالا طيبه. جيت الدراري انا نعاون، انا نوريكم دابا. دابا عرفتي شنو غنديروا الدراري؟ غادي نجيو لهاد البلايص هادو وندير لهم بحال هكا، نحيدو منهم هادشي الزايد بحال هكا هكذا، يا الحشرات هكا. هاي نحيدو بعد علينا هذه اللي هي هكا. هانت صافي، وغنجيو عاوتاني لهنا ندير بحال هكا هكا. حيدو بعدا هادي، شي عاود هنا. جي عاوتاني هنا ديرو هكذا. حتى الدراري اليد كتفشل، الله يحسن عون البناية الدراري. ها هكا نديرو هادشي. المهم ها نتوما، حيد داكشي. المهم راه مازال بزاف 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 بزاف، ما عرقيت شو كيولي. المهم مازال نبارطاجي معكم كلشي، ولكن ملي غنسالي غنوريكم النهاية كاملة. المهم خليكم مع الفيديو، وحسن عوان خوتنا البناية فين ما كانوا، تحية ليهم. المهم صافي، انا دابا غادي نوريك. نتوما شوفوا هادشي كي داير، راه الدراري كتشير من الاول. انا يلاه بديتو تفكرت ندير لكم فيديو. هادشي راه كان الدراري كلهم بعض تما قديتو، كان تما المهم شي شوية هي وقديتو. المهم دابا غادي نشارك معكم الدراري كيفاش غادي نقاد هادشي كله دابا، وغادي تشوفوا. المهم تبعوا معايا الفيديو. المهم دابا قديت هادو، هانتوما ها هما. المهم قديتهم ومازال خدمه. درتي كله ما غتشوفوش ما يوقعش هنا في الارض، غيجي كله لهنا. صافي نتوما تبعوا معايا. المهم راه عييت ديال بصح، شوفوا الحلقة الدراري، شوف شوف شوف، عييت ديال بصح. كيمشي مشكل، غادي نكملوا التحدي ديالنا، هو خصنا نكساليو هادشي كله ونطلع partager معكم الديور الفوق، تشوفوا كيفاش دايرين. المهم راه تبعوا معايا كما كتشوفوا. هانتوما ساليت هاد البلاصة كامله، ساليت هاد البلاصة كامله، تما البلاصة كاملة ساليتها. المهم بقات لي عاوتاني هاد البلاصه، بقات هاد البلاصه، هاد البلاصة هادي، وموراها ندوز لهادو عاود، نحول هادو نديهم لهيه. المهم غادي نوريو لكم. واه كيما قلت لكم، هي هادي هي كاملة ما بقى فيها والو، ماشي كما كانت في الاول تحيدها. المهم البلاصة هي غتولي بحالها. المهم حتى ديك البلاصة، المهم هادشي كله ما غادي تبقى حتى حاجة. وهادو حتى هما غنحيدهم من هنا، هادشي غادي نحاول نجمعوه كامل في بلاصة وحده. هادشي راني حيدته قبل الفيديو كما قلت لكم وصافي. دابا غادي نخليكم تشوفوا معايا كيفاش غنقاد هادي. الدراري قديت ديك البلاصة كما قلت لكم، قديتها باش ما نطولش عليكم فيديو ما يجيش فيه طويل هادشي بزاف. غادي نسالي هذيك البلاصة كاملة، غادي نجمع هادشي نحطوه هنايا. ملي غادي نكمل غادي نوريكم كلشي الدراري. المهم نتوما غتبعوا معانا، وكنتمنى الفيديو يكون غيعجبكم، وإلا عجبكم غادي نديرو part 2 في الاصلاحات ديال الدار ان شاء الله. الدراري، لقيتوني ما كملتش، ولكن شوف الدراري العرق، شوف كيف وليت. شوف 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 شوف، انا ندير لكم كاميرا. انتما الدراري، هذاك الشيء اللي شفت، المهم هاد الساعة فيني ما كاين والو، ها انتم بقى والو هنا، ولكن هاد الشيء خصنا نهزوه هنا. نوريكم فين غنديروه، كي خصو يدار هنايا في هاد البلاصه. ولكن الدراري شوف شنو وقع لي في يدي. wait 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 wait، ها انتم، focus focus focus، غنشعل لكم الضو باش دير ال focus. ها هو ال ring light طفات من ال charge. ها انتم، ها كتفرع الدراري في اليد. ما نكملش الدراري هادشي هاد النهار. كنت كنقول الدراري غادي نكمل هادشي هاد النهار، ولكن شي هاد النهار باش نعيش الدراري expérience ديال البناية مساكن، الله يحسن عوانهم. ها انتم، المهم هادشي ما كملش هاد النهار. المهم هادشي راه ما كانش هكا الدراري، رجعتو الاول الفيديو هذا راه ما تلقاوش هكا. شوف شوف شوف، صافي داز بك. كنتو شفتو هادشي كله كاع ما كان. قلت لكم غادي نوريكم الدار ال finition ديالها. المهم اجيو تشوفوا، كما قلت لكم الفيديو الاول ما كنتو شفتو فيه حتى حاجة من هادشي كاع، كله كان في الدار مازال خاويه، ولكن غادي مازال غن partager معكم هنايا كملات كيبقى هادشي. المهم كلشي غادي ن partager معكم، كلشي غادي تشوفوا ال qualité ناقصه، تليفوني طفى بال charge، كاين ماشي مشكل، نكملو هكا. صافي، وغادي نوريكم الشيء هادو مازال ما ركب فيهم. ها صافي. صافي، كما قلت لكم هذه راه مازال ما صوبات، هذه والبيت الاخر. نبدا نفتح لكم هذه هكا، ايوا نطلعوا من هنايا شدوها عاود. وصافي، مازال الديكور د الحيط. صافي، غادي ن partager معكم ملي يكون كيتصوب، وكما تا هو غادي ن partager معكم ملي يكون كيتصوب، غادي نوريه لكم. المهم هذا حمام، راكم تشوفوا الفيديو الاول هادشي كله كاع ما كان، الاول حتى حاجة ما كانت من هادشي. قلت لكم هادو كاع ما كانوا المرة اللي دازت، هادشي ها هو وهادشي كله كاع ما كان. المهم راه نحط لكم فيديو ما قبل ومن بعد. ها انتم، هادشي كله كاع ما كان بحال هكا. ها انتم، هادشي غادي وكيبان. صافي، ها هادشي كله كاع ما شفتوه في المرة اللي دازت. تقريبا راه 4 5 شهور تقريبا. ها انتم، ها انتم، هادشي كله كاع ما كان، ودابا ها هو ولا. صافي، هذيك كوزينه وهذا بيت. ها انتم، هادشي كله كاع ما شفتوه. وهذا الصالون. المهم هادو السراجم، هادو السراجم. ها شوفوا البيت الاخر عاود، البيت الاخر هو السطح. اخر مرة ما كنتوش شفتوه بحال هكا، كانت اخر مرة فيه كانت واحد التهريسه هنايا ما بقاتش. ها انتم، هذا واحد البيت هنايا. صافي، هنا فين كانت التهريسه المرة اللي دازت، شكون سمعنا التغويته ورجعنا بحالنا. ها هي هادي هنايا كانت، وكتهز من هنا كتشوف واحد ال view زوين. ها انتم، صافي، هادشي اللي كاين.